ابتهال زعما شيء عادي، ما فهمت هادشي اللي دارت ابتهال زعما شيء عادي، ما فهمت. ها هو باغي يركب على الموجة والهجوم. الشيخ صار على المهندسة. تاش داك؟ لا، الشيخ اصاحبي، الشيخ واسي صار اصاحبي. شوف شنو قال، بلاتي شوف. هادشي اللي دارت ابتهال زعما شيء عادي، ما فهمتش صراحة ما هذا التم. قال لك زعما داكشي دارت ابتهال زعما ماشي شي حاجة كبيرة، ما هو براسو يقدر يديرها زعما، يعني داكشي هو اصلا هو كيدير بحال ديك البلانات، فهمت؟ اللي دارت ابتهال يعني داكشي عادي جدا، شي normal. سير الشي شيخ. التمجيد والتكبير والاجلال. المشكل الكبير اللي كيوقع ملي كتعظم هاد ابتهال، هاد التعظيم كامل، هو بنيوتاتنا اللي مازالين تيقراو دابا وانت هو خايف على بنيتاتو يديروا بحال داكشي دارت ابتهال، يمشيو لشي منصب كبير بحال ما هكاك ويفقدوه. هادشي اللي خايف واقع. الشي صار. السي صار كنشوفوك اخويا، انت راك كاين. الدراري هاد خونا هذا كنعرفو ملي كان دار واحد البرنامج ديال التعارف 5 5، داك البرنامج زويون دخلت ليه فهمتي، ولكن خسرها في واحد البلان، قال لك خاصك تخلص وهادي وتدخل، كنتي باغي تدبر على الدريه ولا الدريه باغا تدبر على الدري، كتدخل تما بالفلوس. وا السي شيخ اصاحبي دير لينا شي application عاوتاني ندبرو على روسنا. الدريات في الانستغرام مبقاوش كاع كيجاوبونا اصاحبي. وا السي شيخ سير شنو اخر؟ كتدخل لهم الفكرة ديال النسوية اصلا والفكرة ديال الهجرة باش تمشي تخدمي في دولة اخرى وخصك تخدم. هو مبغاش الهجرة اصاحبي. دابا فهم شو الشي شيخ قال لك ما خاصهمش الدريات يهاجروا تما ويخدموا مع الشركات الكبار، وبنيتاتو واقيلا هو ما بغاهمش يخدموا مع داكشي اللي فهمت انايا. سير الشي شيخ. في واحد الشركة multinationale وتختلطي بالرجال وتكوني سلفع جريء. الاختلاط كاين الاختلاط السي صار، راه كاين في السوق، كاين في الطوبيس، كاين في الطاكسي، كاين في ال train، كاين. وراه خاصك دير واحد اللعيبة خاص ديال العيالات. تخيل معايا دابا السوق ديال العيالات فيها العيالات بوحديتهم يبيعوا ويشرو بيناتهم، السوق ديال الرجال، الطوبيس ديال العيالات، الطوبيس ديال واو واو واو. فكرة زوينة عند السي صار. او دير هاد الشي، هاد موالين الحياة وهاد الشيوخ راه عندهم شي افكار زوينة بزاف صراحة. طلع بحال السي صار عاجبني التفكير ديالو. سير السي شيخ. جريئة وتغوتي امام الرجال باش تسماي مرأة عظيمة مغربية حرة وكذا باش نفتخروا بك. السي شيخ ما كيفتخرش بك لالا، واخا ديري اللي درتي فقدتي الوظيفة ديالك واللعيبات داكشي. السي شيخ راه ديما كيديرو هو في l'application، ديما هو كيجي في ديك l'application ديال شو سميتو، كان سميتو المعقول، قال لك تجيب اختك تجيب امك وهادي وتدخلهم تما l'application وتزوجهم اللعيبات. كاين شي صار كاين. كنشكروك على البرنامج وكنشكروك على هادشي اللي قدمتي لينا وهاد الافكار اللي حطيتينا في هاد la vidéo. المهم مدوكاتي كنفرج شي شيخ هاكا غير معايا غير.